السلام عليكم. اليوم غندير معكم واحد الدرس ديال الهضره كيفاش انستاليو ان تيم اللي غيكون عندنا في البي سي ديالنا. دونك اول حاجه غنبداو بها هي نشوفوا الانترفاس. دونك اول حاجه كنديروها قبل ما كندخل للسيت ديالنا هي كنشوفوا كنحاولوا نقيو السيت ديالنا، نحيدوا منه كاع لي زارتيكل اللي كاينين فيه الفيديو لا كورباي، نحيدوا هذيك الارتيكل من الكورباي. اوكي سيبريمي ابليكي. من بعد كندوزو لي باج طبعا نحيدهم حتى هما كاملين. لا كورباي ابليكي، من بعد لا كورباي فيدي لا كورباي. من بعد ندوزو لي كومونتير، ما كاين حتى شي كومونتير. ندوزو لي زيكستونسيون ماشي مشكل، هادو ماشي مشكل. اي ابارونس عندنا لي تيم. دونك التيم فاش كنبغي نزيدو ان تيم كنديرو اجوتي وكنزيدو التيم. طبعا هذه لوجيك ديال لي شوز. قبل ما نهضروا على لابارونس على التيم غنهضروا على واحد المسألة ديال الريغلاج توجور خصكم تعقلوا على هاد القضيه هادي. باش كنوقف في السيت ديالي، هذا هو السيت ديالي دابا اللي عندي، الا وقفت هنا الفوق تتبان ليا مون سيت ويب جوست ان اوتر ووردبريس سيت. دونك اش غندير؟ غنجي هنا ونحيد هاد الشيء وندير مثلا مون soyons visibles sur le net. وهنا نديرو نسميو مثلا ما فيترين. اوكي بالنسبه هنا كنسجلو هادي. اوكي الا لاحظنا دابا السيت ويب هنا مكتوب هادشي غنأكتواليزيو، غيكتب لي داكشي اللي كتبت soyons visibles sur le net. دونك تاني حاجه كنهتمو بها، اهم حاجه هي البيرماليان هو لي ليان اللي كيكونوا. دونك الاحسن نديرو لو تيتر دو لا بوبليكاسيون ونديرو سجل. اوكي من بعد كنمشيو للسيت. دونك تنشوفوه مزيان. اوكي دونك دابا غنمشيو للابارونس. كاين جوج طرق. كنديرو اجوتي، كنقلبو عليه هنا. مثلا الا درنا مثلا استرا مثلا اكزومبل غنلقاو هنا. ما بغيناش نقلبو هنا، ممكن نقلبو طرق اخرين. مثلا نمشيو ميزون افون اللي هما تيحاولوا يشهرون بزاف، لي بوبيلير اللي هما مشهورين بزاف تلقى ما بيناتهم استرا، ما بيناتهم هادو اللي ديما كيتانستال دي سيتو، ما بيناتهم مثلا نيفي اوسيان وي بي. هادو كلهم دي هيستيا جينيريت بريس. دونك هادو كلهم دي تيم اللي يعني مشهورين. لي ديرني اون دات اللي يلاه كدو ديرنييرمون كتلقاو هنا بزاف لي تيم اللي هما جداد. دونك ما ناخذش بهذا الاعتبار ديال الديكور، لان الديكور ما كيتانستالش هو نيت. دونك حنا مثلا بغينا نانستالي مثلا استرا، دونك سوا نديرو هكا وندير استرا وندير انستالي، سوا كنمشيو للسيت ديال ووردبريس. دونك كاع هاد لي ليان ديال هاد السيت غنعطيهم لكم wordpress.org. وكنمشيو للتيم، وكنديرو هنا مثلا استرا، اوتوماتيكمون تعطيني التيم ديال استرا. تنكليكي هنا كيبان لي التيم كيداير، ممكن ندير ليه داونلود. طبعا بغيت انستال عندي هنا تلاح عندي في كومبريس نلوحو حنايا في البيرو. اوكي اول حنا في البيرو. دونك تنجي لهنا كنقول عندي تيليفيرسي ان تيم وندير ليه هكا، نمشي للبيرو ديالي ونلقى استرا هو وندير ليه انستالي مثلا. نستنى واحد شويه الوقت. تيتانستال التيم، ندير له اكتيفي، تيتاكتيفا التيم. دونك السيت ديالنا كان داير بحال هكا ولا بداير بحال هكا، يعني ماشي شي شونجمون كبير، ولكن ماشي مشكل. السهوله ديال هاد لي تيم هذا بحال مثلا هاد استرا، الجماليه ديالو فين كاينه هي انه تيعطينا لي دي زوبسيون زوينين. ما بيناتهم هو انه دونك تعطينا هاد ميرسي دافو انستالي سميتو. دونك تعطيك 4 لي بويلدر، 4 لي كونستركتور ديماج، يعني البنائين ديال الصفحات. دونك كاين جيتنبرغ، كاين اليمنتور، كاين بيفر بويلدر، كاين بريزي.
انا كنصح دائما بإليمونتور لانه سهل. دونك فاش كتكري إليمونتور تيعطيك اوتوماتيكمون دي موديل ديال لي تيم دي موديل ديال دي ديمونستراسيون اللي ممكن انستاليهم. دونك الا مشينا لهاد الباج اش غنلقاو فيها؟ نلقاو لي باج خاويين. دونك اش غنديرو هنا؟ غنشوفو مثلا لو تيم ديالنا فاش غنهضرو. مثلا حنا مثلا غنهضرو في نشوفو بعدا ديال فابور، وغنشوفو مثلا بينا نهضرو مثلا على لي بلوغ. اذا كنت ندير انا لي بلوغ ممكن نخدم بهادو. طبعا ممكن نكليكي ونشوف مثلا هذا فيه جوج صفحات، فيه هوم وفيه كونتاكت. نرجع اللور نشوف هاد الثاني، الثاني فيه هوم فيه بلوغ فيه كونتاكت. الصفحات اللي فيه ممكن انستالي صفحه واحده، ممكن انستاليهم كاملين. نشوفوا شي منظر اخر، مثلا نشوفوا بيزنس شوفي شي وحده اللي تكون زوينه، شي اكزومبل. مثلا ناخذ مثلا هادي، كليكينا نلقاو فيها 5 ليماج: لهم كونتاكت سيرفيس وورك اباوت. دونك ناخذ هادي كمثال. كاين جوج حوايج، سواء كان الا بغينا نشوفو السيت كي داير ريالمون تنكليكيو في هاد بريفيو، كتعطينا البريفيو ديال السيت. هاو وهذا السيت اللي غيتانستال عندنا بهاد التصاور اللي فيه، بهاد الشيء كلشي اللي كيبان لكم. دونك انت ما عليك معدا تكليك ان سول كليك وهذا الشيء كله كيولي لك في السيت بما فيه دونك اباوت الصفحات. دونك نديرو هاد المسألة هادي. يعني ممكن انك تانستالي مثلا اباوت، ممكن تانستالي اباوت الى عجبتك وورك تانستالي وورك، سيرفيس تانستالي سيرفيس، اولا تانستالي لو سيت كومبلي. دونك حنا نديرو انستالي لو سيت كومبلي. المرحلة الأولى اللي كيدوموندي منك هو تيقول لك واش انت بروفيسيونيل ولا بيجينر. من الاحسن ندير بيجينر، سي سامبل. من بعد تيقول لك واش كتقاد السيت لشي كليون ديالك ولا كتقادو لراسك. دونك حنا نديرو تنقادو لراسنا. هنا كيقول لك دير داكشي امبورتي كاملو، اون سون فو باسكو هو انستالي كلشي. سويفون هنا كدير مثلا السميه ديالك، مثلا ندير انا سميتي نيكست. ومن بعد نديرو ان ايميل admin admin.com. ومن بعد نقول ليه سبمايت اند ستار امبورتين. دونك الى لاحظتوا الفيترين ديالنا هكا دايره، لو سيت ديالنا هكا داير. من بعد دقائق معدوده انتم كتشوفوا تي امبورتي لنا لي فيشي كاملين، تي امبورتي لي باج، تي امبورتي. دونك دابا قالنا نشوفوا السيت، نسدو هنايا ونمشيو للسيت ديالنا هو هذا ونديرو اكتواليزي. باش غنلاحظوا بينا تحط لنا العنوان فوق، تحط لنا هادشي. دونك السيت ديالنا ولا كومبلي. دونك قلت لكم السيت كله تيتانستالا هو كومبلي مخير. يعني اي صفحه بغيتوها فيه، مثلا بغينا ندوزو مثلا الورك، هاو لو سيت ديالنا ولا عامر. طبعا هادشي اللي فيه ماشي هو ديالنا، دونك خصنا نموديفيوه. دونك من هنا اش كيخصنا نمشيو لهنا لي باج. كي قلت لكم قبيله شفنا لي باج لقيناهم خاويين. دابا ندخلو نلقاو لي باج كاينين. دونك اول حاجه كنمشيو لهوم، مثلا لهوم كندير ليه موديفي. هي هوم موديفي افيك اليمونتور. وكي كتلاحظوا هنا الهوم دابا عندنا هو هذا وهذا اللي هنا. ممكن نمشيو لهنا تلقاو الهوم. هاو هاد الكتابه اللي هنايا ما عجبتكش، مثلا انت بغيت تكتب فيها سيدي مون سيت ويب، نكتبو فيها سيدي مون سيت ويب. طبعا ما تيبانش سباس، نديرو بلوز سباس. اوكي ممكن ندير ان ليان هنا. دونك كي قلت لكم بجميع المسائل، هاد الصوره اللي اللور اللي بغيت تبدلها ممكن تكليكي هنا وكدير. كاين هو باش تشد لكم، كاين الكومبسيون ديال هذا وكتبان لكم. كولون
اوكي لا سيكسيون هنا فيها تكون ناخذ شي ايماج من هنا، ناخذ مثلا هذه مثلا. اوكي كتلاحظوا هي تبدلات ولات عندنا ديك اي لوف يو. طبعا عندنا واحد اليد هنا، هاد اليد هادي راه مديورة على حساب دونك لا ري بلون كنبدلو تندير اللي بغينا. ممكن نهبطو نزيدو لتحت مثلا هاد التيتر معجبناش كاين كنكليكيو فيه تيبان لنا هنا هاد الكريتير هي بانت لنا هنا. هذا سيت ان بوطون دونك نكتبو فيه فيو اد سيرفيس ها هي. دونك بالطريقة هادي ممكن نموديفيو في اي تيم اللي بغينا فيه ونقادو المسائل ديالنا. طبعا هاد اللي تحت هذا باش تموديفيه كاين حاجة اخرى باسكو هذا سيت ان فوتر، والفوتر غنرجعو دابا باش نشوفو كيفاش. دونك فيو كيتي غنبدلو حتى حاجة، نرجعو للسيت ديالنا، نرجعو لهنا نشوفو ابارانس، نشوفو لي موديل. اليمنتر دونك باش يمكننا نبدلو هذاك الفوتر اللي شفناه، دونك هو هذا لتحت، هذا الفوتر اللي لتحت وهذا المنيو اللي فوق تنبدلوه بهذه الطريقه هذه. كنمشيو للسيت ديالنا، دونك حنا ديجا راه داخلين السيت هو هذا سيت 2 دونك سيت هذا وسيت هذا. دونك تنمشيو للسيت ديالنا وكنمشيو لبيرسوناليزي. البيرسوناليزي كتدخلنا المسائل اللي عندهم علاقه بالتيم. دونك كي كنلاحظوا باش كنوقفوا فوق المنيو كيبان لنا هذا ستيلو، دونك كيف ستيلو كيبان لنا ها الهوتور ديال المنيو الا درنا هكا شوف كي تيبان لنا تي كبار تي صغار كرسوا كي كان. ديزاين ديزاين كيقول لك دير لا طاي دي بوردور انفيريور قداش بديهم، دونك ما كتبانش لنا باسكو حنا ما ملونينهاش، نعطيوها شي كولور. اوكي لاغير بلون بيض حنا نديروه مر. دونك هادشي او نيفو ديال هاد المنيو. الا بغينا نشوفو الكتبه اللي مكتوبه فيه تنكليكو في هاد الستيلو اللي تحت منو كيبان لنا هنا لو سامبول ديال لو سيت. يعني هنا ممكن نشونجيوه نديرو مثلا ان اوتر سامبول، مثلا ناخدو هذا اوتوماتيكمون يتحط بلاصه هذا شفتوه. دونك هذا مثلا كبير ممكن نصغروه، دونك هنا ملي كنهبطو كيعطينا بوسيبيتي باش نصغروه نديرو اللي كيبغينا. لوغو ديفيرون بور اكران ريتينا يعني كيتبدل في لي زيكرو الاخرين. هنا كيعطيك الموبيل التليفون، وهنا l'ordinateur. Donc l'ordinateur mobile, ordinateur et mobile. هنا كلشي فيما يتعلق بهاد الكتابه اللي هنا. ديزاين ديالو هنا كيعطينا مثلا شي هذيك البوردور اللي عطينا قبيله. سي بو بيسو داريبلون دونك اي حاجه عندها علاقه بهذا المنيو الفوقاني كاينه هنا. كنهبطو للفوتر التحتاني. طبعا كي تلاحظوا تعطينا المنيو سو 3 بارتي، ثلاثه لي بارتي هما تحت هنايا. دونك لا بارتي اللي فيها اللوغو هي هادي، كاين اون اوتر بارتي اللي هنا خاويه، كاين تروزيام بارتي اللي فيها لو منيو برينسيبال اي لو بوطون ديال هذا. يعني درنا هكا البوطون طلعنا للفوق كيوقع كيولي عندنا البوطون في واحد المنيو الفوقاني، درنا هكا وجبناه لتحت كيتحط في ان منيو كاين تحت منه. دونك ممكن تستغلوا هاد لي سباس بثلاثه انكم ديروا فيهم شي حوايج. مثلا ناخذ هنا مثلا نزيدو فيه مثلا سوسيال ديال لي ريزو سوسيو. دونك باش كتكليكي فيهم يعطيك الريزو سوسيو. ممكن انك اجوتي دي دوطر ريزو سوسيو. مثلا هنا نديرو مثلا ديال بنترست
بنترست، هنا كتقولها الدحيلة لهاد بيو ديال بنترست. اوكي يا هادي ولا هادي، دونك تناخد حنا هادي اوتوماتيكمون كتزاد هنا شفتوها. دونك بنترست كنزيدو مثلا هذا البنترست، ها اليو غير ديالو وها لو ليكون ديالو وكتبقى غادي. دونك مثلا عندنا ان اوتر كومبلاسمون هنا في الوسط، مثلا هاد لومبلاسمون بغينا نديرو فيه مثلا نزيدو فيه مثلا البوطون ديال ريشيرش. شفتوه هاد البوطون ديال ريشيرش ممكن نهزو نحطو الفوق كاع، هو تحت الفوق كاع، ممكن هاد البوطون نهزو نحطو الفوق حتى هو معاه، هو الفوق معاه. ممكن هاد الريزو سوسيال نهزوهم ونحطوهم هنا الوسط، هو تحت الوسط نهزوهم ونحطوهم هنا في الوسط، تحطو بيناتهم هنايا. دونك المسألة فليكسيبل ودير فيها ما بغيتي. ممكن الا بانلك هنا 3 ما كافيينكش، ممكن تكليكي هنايا راه كيعطيك لي بوسيبيتي باش تزيد العدد ديالهم. يعني مثلا فين كاينين اوكي. دونك المهم هذا المنيو ممكن تحكم فيه كي بغيتي. نخليوه في التقرار ونهبطو لتحت عاوتاني لتحت كاع كنلقاو فيه الفوتر. الفوتر غنكليكيو هنا، لاحظوا معايا هاد البلاصه هادي غنكليكيو غادي تقلب غتولي ديال الفوتر. الفوتر كيقولك ودي مثلا بالنسبه لهاد البلاصه هادي حساب فيها بلاصه فيها 2 بلاص كبار، يعني ممكن انه مثلا هاد لي ريزو سوسيو اللي محطوطين عندنا هنايا ممكن نهزهم انا ونحطهم هنا الفوق، غيتحطو هنا. شفتو نوتخ منيو. مثلا هاد الكتبه اللي هنايا ممكن نهزها ونحطها هنا. شفتوها طبعا ما غتجيش مزيان تما، احسن بلاصه ممكن تحط فيها هي هادي اللي حاطينها هما فيها. الكوبي رايت، طبعا الكوبي رايت انا ميمكنش نخليوها باي ما فيترين ولا ممكن تبدل هنا، ممكن يعني هنا دير لك اوتوماتيكمون العام اللي هو حنا فيه والسميه ديال السيت ديالك اوتوماتيكمون. هاد القضيه مزيانه، ولكن ممكن انك تموديفيها، ممكن تسوبريمي هادشي كله مثلا كوبي رايت وتكتب هنا نيكست. كي كتلاحظوا داكشي اوتوماتيكمون تيتكتب. ممكن انه تزيد في هاد البلاصه هادي تزيد شي حاجه اخرى، المنيو ديال الفوتر. دونك تزيد واحد المنيو هنا، طبعا الا كان عندك شي منيو ديال الفوتر طبعا. وبهذه الطريقه هذه غنكونوا كملنا الدرس ديالنا اليوم، وان شاء الله مره اخرى نشوفوا ان نوتر تيم وكيفاش ممكن نديروا ليه ديمو. طبعا نتوما لاحظتوا بانه لي ديمونستراسيون اللي كاين بالنسبه لهاد الاسطرا راه مخيرين، كيخدم لجميع انواع لي سيت، تيخدم لي سيت ديال الاي كوميرس، تيخدم ديال لي سيت ديال الاي كوميرس. ممكن عند كتشوفوا هنا لي سيت ديال الاي كوميرس اللي ممكن تشوفهم كي دايرين، تيزيد لك فيهم باش تبيع وتشري، تزيد فيهم كاع هاد المسائل هادو كاملين. الا مشيتي للبرودكت كيعطيك لي برودوي ديالك كاملين ديال الساعه ديالك كامله. دونك سي ان تيم اللي مزيان، وكنشكركم على الصبر ديالكم، على الانصات ديالكم لهذا الفيديو. واذا كان عندكم اي اسئله ممكن انكم تطرحوهم في لي كومونتير. السلام عليكم.